خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على من بعث نبيا لكافة الخلق من الإنس والجان، وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان. أما بعد، سماحة رئيس الاحتفال وأساتذته البارعين وإخواني الطلبة الأعزة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مما يسعدني أن أتيحت لي هذه الفرصة السعيدة التي أتمكن فيها أن أقوم أمام حضراتكم لإلقاء بعض الكلمات حول الموضوع الحث على إقامة اللغة العربية. إن أهمية اللغة العربية لا تخفى على أحد، لا سيما على العلماء العظام، وكفى لشرفها وفضلها أن الله عز وجل اختارها واصطفاها لآخر كتابه العظيم، كما قال الله سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإن الإسلام يوجب على أبنائه أن يتعلموا اللغة العربية ما استطاعوا، لأنها لغة قرآنهم ولغة نبيهم ولغة أسلافهم الذين نشروا الإسلام، ولأنها لغة أهل الجنة يوم القيامة، بحيث ورد في الحديث: أحب العرب لثلاث: لأني عربي، والقرآن عربي، ولسان أهل الجنة عربي. ولا يستطيع المسلم أن يدرك بلاغة القرآن وتلاوته إلا إذا فقه العربية، لأن اللغة من أقوى عوامل الوحدة القومية الإسلامية، فلا بد للمسلمين من لغة مشتركة تجمع كلمتهم، ها هي اللغة العربية. ولذا كان الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين الذين تربوا في مدرسة النبوة المباركة وتعلموا في جامعة الإسلام الأولى الصفة، جدوا مهتمين لحفظ اللغة القرآنية وصيانتها من اللحن، حتى أن بعضهم كانوا يعدون الخطأ في الكلام جريمة يستحق مرتكبها العقاب الصارم الرادع الذي يكون عبرة للآخرين، حتى أن شعر السلف بمسؤوليتهم. ومما يؤيدها ما قال الشافعي رحمه الله في معرض حديثه عن الابتداع في الدين: ما جهل الناس ولا اختلفوا إلا بتركهم لسان العرب. وقال الحسن البصري رحمه الله: أهلكتهم العجم، لأجل هذا بذلوا جهودا في تأصيلها وتنقيحها ووضع قواعدها ومبادئها، وفيما يشين جمالها ويذهب برونقها وبهائها. أيها المستمعون الكرام، واللغة العربية مصدر من أهم مصادر تقوية العقل والذات الإنسانية، فقد روي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: تعلموا العربية فإنها تثبت العقل وتزيد في المروءة. واللغة العربية أقدم اللغات التي ما زالت تتمتع بخصائصها من ألفاظ وتراكيب وصرف ونحو وأدب، مع الاستطاعة في التعبير من مدارك العلم المختلفة. ونظرا لتمام القاموس العربي وكمال الصرف والنحو، فإنها تعد أم مجموعة من اللغات، تعرف باللغات الإعرابية، أي التي نشأت في شبه جزيرة العرب بالعربيات من حملية وبابلية وحبشية وبالساميات في الاصطلاح العربي، وهو مصطلح عنصري يعود إلى أبناء نوح الثلاثة: سام وحام ويافث. فكيف ينشأ ثلاثة إخوة في بيت واحد ويتكلمون ثلاث لغات؟
إن اللغة العربية أداة التعارف بين ملايين المنتشرين في آفاق الأرض، وهي ثابتة في أصولها وجذورها متجددة بفضل ميزاتها وخصائصها. لكن إذا نظرنا إلى ما يفعل أصحاب اللغات الأخرى لخدمة لغاتهم لوجدنا أنفسنا مقصرين. فالإنجليز مثلا يفعلون العجب في تعميم لغاتهم ويبتكرون الحيل الطريفة لتحبيبها إلى النفوس، حتى أصبحت الإنجليزية لغة العالم ولغة العلم معا. فلذا لا بد لنا أن نحفظ تاريخ جهود رواد بذلوا ما بوسعهم لخدمة هذه اللغة. فمثلا لما تولى سعد وزارة المعارف في مصر كان التعليم في المراحل الأولى باللغة الإنجليزية، وكذلك سائر العلوم، فألغى هذا كله وأمر أن تدرس المقررات كلها باللغة العربية، وأن توضع مؤلفات جديدة باللغة العربية، وبذلك المسلك الناضج حفظ على مصر عروبتها. وهذا الصنيع دفع أحد المفكرين المصريين إلى القول أن سعدا أحسن إلى جيلنا كله بجعلنا عربا، فكم سعدا نحتاج إليه. أخيرا نسأل الله تعالى أن يوفقنا لحفظ اللغة العربية وصيانة وتعليمها ونشرها إلى آخر العمر. والسلام.